يقوم بعض الناس ببيع الكلاب المعلمة ويقولون بأنهم أنفقوا من أموالهم ووقتهم في سبيل تعليمها، فهل يدخل ذلك في نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب؟ الكلب لا يباع مطلقا سواء معلم ولا مو معلم، ورواية النسائي إلا صيد كلب الصيد ضعيفة، الرسول نهى عن بيع الكلب قال ثمنه خبيث مطلقا سواء معلم أو مو معلم. توحيد الربوبية منصوص عليه في القرآن، توحيد الألوهية، توحيد الصفات، كل هذه الأشياء منصوصة في الكتاب والسنة